كده بتحبني يا تحسين؟ هو انا لما كنتش بحبك كنت استحملت بلاوي امك؟ استني بقى تبقى ليه؟ منى ايوه يا واد ما عرفتي ايوه يا واد خدت الاموره ربنا بدو الواد خبيث ده قاعد يقول لي اربح اربح لحد الواحد دماغه ملفت ايوه يا واد ما عرفتي تنقي ايوه يا واد خدت الاموره ايوه يا واد يا دي النيله يظهر ان فطر الاربعة تتخاد الواحد يتهاله حاجات نيله خالص ايه اللي نيله يا نيله لا اصل انا كنت قعدت اربع والواحد خميس يقول لي انت بتاربع ليه وانا اقول انا بكلم مين بكلم مين ما انتش عارفني بتشبه عليا وفي الحقيقه الوش العكر ده برضه مر عليا قبل كده عكر انا زوزو هانم يا ابن حفيظه زوزو انت كنت فاهم انك تقدر تتجوز البنت من ورايا ده بوحدك هي سايبه ملهاش ام تحميها يا مرحبا الواحد يرى الفتحة اللي راحها لا يا حبيبي يا تحسين قد ايه انت طيب قوي طيب قوي خالص نهار ابيض نبي تحسين نبي توبة توبة كنت اربع تاني توبة توبة والنبي توبة ايوه يا واد عرفت تنقي ايوه يا واد خدت الاموره يا ايه اللي بتعمله ده يا قليل الحي مش تختلش عيب لا ده الموضوع مش موضوع ارباع بقى رد عليا هنا ايه اللي بتحببه في البنطلون ده بفك الزرار عشان العب اتقلع دماغك من جسمك ده بتلعب جامد يا واد مش تختلش عيب يعني انام بهدومي شوف لك حته تانيه اقلع ونام فيها وانت عامل زي البورس كده ايه ده هي حصلت الشبشب لا بقى ايه ده اللي بتعمله ده يا حبيبي انت بتكلم نفسك بنفس مين هي نفس شبه كده بكلم امك يا ست هاني والله العظيم بكلم امي يا حبيبي انت لسه قاري الفاتحه عليها امك رجعت تاني رجعت تاني ازاي بس ده مش مصدقاني امك رجعت اكيد ما حدش يقدر يقبلها فوق لا في الجنه ولا في النار قامت رجعت تاني طردوها من فوق قطع مش مصدقاني والله العظيم امك اهي واحده لسه اربع قطع على السرير يا حبيبي السرير فاضي بس اما اشوفه هو مين حنوت الكلب اللي دفنها كان لازم يبدو فيها هرب خوف عشان ما تهربش تحتين انا مش ممكن اقعد معاك وانت بتتكلم مع ماما بالشكل ده منى تعالى هنا يا حسين انت يا ولية انت مش اتكلت على الله ونزلت في البكابورت وسلمت الامانه للي خلاها سبحانه وتعالى زي كل الناس الحمد لله امال ايه اللي جابك تاني خدت لك اجازه مفتوحه بدون مرتب وقعدت لك لحد ما اتطلق البيت واجوزها واحد على مزاجي انا لا يكون في علمك بقى لا انت ولا عفاريت البلد بقى حالها يفرقوا بينه وبين منى يا بنتي اهدي امال تحسين معذور اصل امك صعبه قوي ما تتنسيش بالسائل يا بابا ده قاعد بيكلم نفسه في قلب الاوضه اذا كانت خليت ابوك يكلم نفسه في ميدان التحرير يبقى مش هتخلي جوزك يكلم نفسه في اوضه ايوه مين؟ تحسين اللهم تعالوا خير حد يخرج في ليله زي دي مالك يا تحسين مش موافق على الجواز معقوله دي منى بتحبك انا بتكلم عن امها امها مين ده كله في المجاري يابا ولا انت ناسي تصور تقول انت فاهم يا ابن حفيظه ان ملهاش ام تحميها ده بعدك هي مين اللي قالت لك كده حفيظه ظريفه يا سلام
والمصيبة لما جيت اقلع هدومي. انت عارف يا خميس الواحد لازم يقلع هدومه في ليلة زي دي. ايش مش كده برضه ولا ايه؟ انا طبعا مش لازم الواحد يقلع هدومه. ده اكيد. عملت لي فضيحة. راحت بص لي وقالت لي انت بتقلع قدامي يا فندي يا قليل الحياة؟ هو انت ما عندكش دم؟ ما عندكش خشة؟ مين هي اللي قالت لك كده يا تحسين؟ يا خميس بقول لك امها. امها؟ انت اتجوزت امها يا تحسين؟ امها ايه؟ لا انا متجوز بنتها، فبنتها تقول ابقى انا مرات جوز امها، يعني انا وجوز بنت امها في الجوز امها. انت هتعمل ايه؟ اجيب لك فنجان اسبرين وقهوه. فنجان اسبرين وقهوه؟ اقول لها رجعت تاني ازاي؟ تقول لي خدت اجازه مفتوحه. شوف الحلاوه. لا حول ولا قوه الا بالله. بيني وبينك تلاقيهم في الاخر رجعوها تاني عشان يخلصوا منها. اعمل لك فنجان قهوة ايه يا خميس؟ انا عايز اذكر عشان انساها، عايز اربع. تحسين عاوزي اربع. اللهم اكفينا شر الفضايح يا رب. ايه ده منى ده؟ يا بنتي مش معقول كده. خشي نميلك شوية، ده احنا بقينا وش الفجر. يا بابا أنا عايز أفهم هو ساب البيت ومشي ليه؟ البركة في أمي. صدقي بالله يا منى، أنا ليلة دخلتي عليها أربعت أربع أزايز كونياك كله فوازير، ده غير إزازتين طافية وإزازتين عرقي وبوظة كمان، وكل ده عشان أنسى إن اتطشت في مزاري واتجوزتها. وانتيت يا بابا؟ كنت آخد الكاس أتلطش وأتوزن، أبص لها السبرت وطير من دماغي وأفوق. اخد الكاس التاني اطلطش واتوزن ابص لها افوق، وفضلت على دي الحال اطلطش واتوزن وافوق، اطلطش واتوزن وافوق، اطلطش واتوزن وافوق، لحد ما عرفت ان مفيش فايده ومفيش مفر من امي. ومرت الايام وحضرتك شرفتي، الدنيا اتصلحت وحلوت بوجودك. عارفه منى، انا استحملت الغلب ده كله عشان خاطر عيونك انت. يا حبيبي يا بابا. يلا بنتي خشي استريح شوية والصباح رباح. قربي مني شوية يا تحسين. انت فاهم غلط يا تحسين. بحبك. انا بعبدك. انا خميس. والله ما تكوني جمعة حد. هقول لحنظر يا خميس. يو انا بغير بقى. بغير يا تحسين. يا تحسين انت زودتها يا تحسين. يو اصحى فوق.